العلم المتعلقة مع بعضها البعض، ثم وقف عند مفهومه البديل من حيث اللغة والاصطلاح وذكر العلماء، وكذلك تحدث حول الرؤية المرادية وتحليل المقامات في منظومات السرد حيث الحدث والعنصرين الزمان والمكان والشخصيات والوقت والحلم ولكن بحثي ولكن بحثي مختلف تماما. الرابع مسائل نحوية في مقامات بين الحليل واليازجي، رسالة ماجستير لصالح بن علي سنيدي، جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية الكلية اللغة العربية السعودية، سنة 1405 هجري، 1984 ميلادي، الرياض، حيث قارن الباحث بين مقامات الحليلي واليازجي والفارق بين الدراسة المختلفة وبين الدراسة من محورين.